بيبي. قال لها ولا اعرفك ولا تعرفيني. راجل بيشحت هو وبنته، وبنته دي جميلة قوي. فالمهم في واحد مهندس شاف بنته وعجبته قوي، فراح عشان يخطبها من ابوها. فراح ابوها قال له لازم تنزل تشحت معانا 3 ايام. قال له عشان ما تعايرهاش بعد كده. راح الراجل موافق ونزل يشحت معاهم 3 ايام. اول يوم بيشحت، وتاني يوم بيشحت، تالت يوم بيشحت، والراجل عمال يعيط. فبيقول له يا ابني انت بتعيط ليه؟ هانت اهو اخر يوم النهارده وقرب يخلص. قال له يا عم انا مش بعيط عشان بشحت، انا بعيط عشان السنين اللي ضاعت في هندسه. واحدة فلوسها اتسرقت في الأتوبيس، فراحت القسم علشان تعمل محضر. فالظابط بيسألها انت كنت شايلة فلوسك فين يا ست؟ قالت له كنت شايلها في صدري. قال لها وانت ما حسيتيش؟ قالت له وربنا ما كنت أعرف إنه حرامي. واحدة كل ما تروح بيتها تلاقي واحد واقف عند البيت كل يوم على الحال ده، فهي فكرت ان هو بيحبها، فجت تسأله بتقول له انا كل يوم بشوفك واقف هنا، خير في حاجة ولا ايه؟ قال لها سريعة قوي شبكة الواي فاي بتاعتكم. لو عجبتكم النكت ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك للفيديو وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. سلحفة دخلت مطعم وطلبت رز، فالمهم الجرسون راح شايلها ومسكها رميها بره. رجعت له بعد شهر قالت له بس ما تزقش يا عم كده. واحد محشش عرف ان الشيطان شاطر فقرر يذاكر معاه. واحد بيقرا كتاب اسمه الرجل هو سيد المنزل، فمراته معدية فبتقول له مش هتبطل تقرا بقى كتب خيالية؟ واحدة اتخانقت مع جوزها، راحت فتحت الفيسبوك وكتبت أشعر بالطلاق. واحد رخم نزل الشارع ملقاش حد يرخم عليه، راح وقف قدام عمود النور وقال له عديني. 10 أغبياء قاعدين بيحششوا مع بعض، طب عليهم البوليس، 5 هربوا و5 استخبوا في عربية البوكس. واحد مروح من الشغل لقى مراته بتلم هدومها وماشية، فبيقول لها استني في ايه؟ قالت له انت مش بعتلي رسالة وقلت لي انت طالق؟ قال لها ده التليفون اتسرق. استنى اكلمه اشوف عمل ليه كده. اتصل بالحرامي بيقول له يا عم انت مش كفايه سرقت التليفون وقلنا ماشي كمان بتطلق لي الوليه؟ قال له ما بصراحه انت صعبت عليا، كل شويه تبعت رساله هات عيش هات لبن هات زبادي، قلت لما كفر عن ساعات ان انا سرقت التليفون وريحك. سألوا فار ليه بتحب البنات؟ قال لهم محدش عامل لي شخصيه غيرهم، لما بيشوفوني بيصرخوا بيحسسوني ان انا مهند. واحدة صحيت من النوم بتقول لجوزها انا حلمت ان انت جبت لي عربية وعلمتني السواقة. قال لها روحي كملي نومك يمكن تعملي حادثة. واحد راح البنك ودخل على الموظفة قال لها عايز افتح حساب يا كلبة، ما عجبهاش الكلام وراحت للمدير. راح المدير جاي بيقول له عيب يا استاذ الالفاظ دي، عيب ده انت في بنك محترم. قال له عايز افتح حساب يا حمار ب10 مليون دولار. قال له الكلبة دي ما جابتلكش عصير لحد دلوقتي؟ ديك وفرخة دخلوا سوبر ماركت علشان يشتروا بيض، فراح الراجل باصص لهم قوي كده قال لهم ايه ده انتوا مش بتبيضوا؟ راحت الفرخة مكسوفة قوي كده وراحت قالت له لا ده احنا لسه مخطوبين. واحد سرق كرسي من القهوة وطلع يجري، فالمهم صاحب القهوة طلع يجري وراه، فالتاني حس ان هو هيتمسك راح حاطط الكرسي في نص الشارع وقال له واحد شاي بعد اذنك. واحد بيسأل خطيبته حد مسك ايدك قبلي؟ فراحت سكتت، راح قايل لها انت زعلتي ولا ايه؟ قالت له لا ده انا بعدهم لك. ليه الغواصين بيتكلموا تحت المية بلغة الاشارة؟ قال لك عشان الحيتان ليها ودان. انت محشش؟ قال له لا مبرسم. جماعة واقفين، فواحد قال اللي بيخاف من مراته يجي الناحية دي، فكلهم جيهم الناحية دي إلا واحد. فراح قايل له ايه يا معلم انت ما بتخافش من مراتك ولا ايه؟ قال له لا انا مراتي قالت لي ما تتحركش من هنا. واحدة اتصلت بأمها وقاعدة عمالة تعيط، فأمها بتقول لها مالك؟ قالت لها أنا جوزي بيخوني. قالت لها إزاي؟ قالت لها بيكذب عليا وبيقول لي إن هو بايت عند صاحبه محمد. قالت لها طب ما هو يمكن يا بنتي ما بيخونكيش وبايت عند صاحبه محمد. قالت لها إزاي وهو محمد بايت عندي أصلا؟ واحدة بتقول لجوزها عايزين نذبح خروفين بمناسبة 25 سنة على جوازنا. قال لها وإيه ذنب الخروفين في غلطة ارتكبها حمار؟
واحدة بتقول لجوزها انا حلمت امبارح ان انت جبت لي عربية وعلمتني السواقة. قال لها خش كملي نومك يمكن تعملي حادثة. مرة واحد بيسأل مراته بتحبيني قد ايه؟ قالت له بحبك قد ما انت بتحبني. قال لها يا ده انت قلبك اسود قوي. واحد غبي الدكتور وصاه يمشي على رجله 15 يوم. بعد اسبوعين بيتصل بالدكتور وبيقول له انا على حدود السعودية، كمل ولا ارجع؟ مرة واحد شاف دكتور بيطري راكب حمار. قال اول مرة اشوف واحد راكب زباينه. واحدة بتسأل امها ليه العروسة بتلبس ابيض يوم فرحها؟ قالت لها يا حبيبتي عشان ده بيبقى اسعد يوم في حياتها. قالت لها يبقى انا عرفت ليه العريس بيلبس اسود. ليه الغواصين بيتكلموا تحت المية بلغة الاشارة؟ قالك عشان الحيتان ليها ودان. واحدة سمرة قوي لبست فستان احمر لجوزها وقالت له دلعني. قال لها يا فحمة مولعة. واحد بتاع مخلل راح يتقدم لواحدة فمرضاش يقول لهم ان هو بتاع مخلل علشان خايف ما يرضوش بيه. فراح ابوها بيسأله انت شغال ايه؟ قال له انا تاجر قطع خيار. مرة واحد جاب خروف العيد قبل العيد بشهرين. المهم الخروف بيقعد معاه وياكل معاه ويشرب معاه ويتفرج على التلفزيون معاه. جه يوم العيد لقى الخروف بيعيط. قال له بتعيط ليه؟ قال له كل الناس جابت خرفان للعيد الا احنا. مرة واحد راح يشتري ساعة لقاها غالية اشترى 5 دقايق. حمار عادي وحمار وحشي عاملين سباق. المهم السباق ابتدى فالحمار العادي مش عايز يجري فبيسألوه ما بتجريش ليه؟ قال لهم عليا النعمة ما انا جاري غير لما تجيبولي بدلة زيه. انا جاي يا عمي علشان اطلب ايد الوقورة بنتك. أني واحدة الكبيرة ولا الصغيرة؟ لا ما هو اكيد مش هتجوز اللي في تانية ابتدائي يعني. يبقى عايز إيد الكبيرة. أنا كنت متأكد إن اليوم ده هيجي لا محالة. في ايه يا عمي؟ انت شايفني المسيح؟ مش عليك، أنا بتكلم على العروسة بنتي. مالها يا عمي بنت حضرتك؟ هي معايا في الشغل وكويسة يعني. بيني وبينك هي عاملة قايمة لمواصفات العريس بتاعها وانت مش قدها. حاسس ان انا اتهنت سيكا. مش على المنظر يا ابني، دي عاملة اختبارات قدرات. قدرات ايه ولا مؤاخذة ايه يا عمي؟ عيب تقولي الكلام ده يعني. انت فهمت ايه؟ بص لما تقعد معاها هتفهم، بس انا بحذرك خدها من قصيرها واتكل على الله. لا يا عمي بنت حضرتك انا بحبها وهتجوزها. يلا انت اللي جبته لنفسك. ازيك يا انسة ندى؟ زي كل يوم. ايه الجديد؟ ايه الاحراج ده على الصبح؟ تمام طبعا. انت عارفة انا جاي هنا ليه؟ بابا قال لي ادخل في الموضوع على طول. موضوع ايه اللي ادخل فيه؟ امال انا هنا ليه؟ موافقة بيا ولا ايه؟ بص انا هعمل لك اختبارات قدرات ولو نجحت فيها تمام انا موافقة. مع اني مش مستريح للحوار ده بس اختبريني. اجيب ورقة وقلم؟ لا يا ظريف، الاختبار شفوي. السؤال الاول عايز تتجوز ليه؟ نعم. هو ايه اللي نعم؟ عايز تتجوز ليه؟ لا مش محضر اجابة بصراحة او محضرها وما ينفعش اقولها. يعني اول سؤال غلط. لا استني حيلك واحدة واحدة. عندي اجابة. عايزة اتجوز عشان الانجاب وان ما جابش هو حر. مش موضوعنا. السؤال التاني هختبر دلوقتي ذكائك. ما بلاش، افتكري اني قلتلك بلاش. انت مش واثق من نفسك ولا بربع جنيه. السؤال التاني اين يوجد البحر الميت؟ ايه ده وانا هتجوز خريطة العالم؟ وده ايه علاقته بالجواز؟ لا يا عيوني انا مش هقبل اتجوز واحد مش مثقف. جاوب اين البحر الميت؟ فيه. نعم يا كبدي. الفتحة على روحه بقى. ولا اخر سؤال مين صاحب الهرم خوفو؟ والهرم خافرع. اسمع انهم صحاب من ايام ما كانت مرات ابو الهول حامل في الهول لسه. انت ضايع بجد صدقني، انت ضايع. بس بتكسف. انصح منك. ما قلنا بس بقى كده هتغرف نفسي. اخر سؤال. لسه مصممة برضو؟ اسمع وانت ساكت. السؤال من هو المناضل قائل الجملة المشهورة مفيش فايدة؟ بصي انا فاكر اسمه
هو يا اما سعد زغلول يا اما سعد الصغير، مش عارف. مالك بتبرقيلي كده ليه يا بنتي؟ والله لو اعرف ان هروح منسى اربح المليون كنت هذاكر قبل ما اجي. اخر سؤال عشان نشوف هنعمل ايه معاك، وده سؤال تافه جدا. السؤال بيقول في اي دولة توجد الاهرامات؟ ايه التفاهة دي؟ توجد الاهرامات في الجيزة، معروفة. ايوه، في اني دولة بقى؟ عيد السؤال تاني كده معلش. في اني دولة توجد الاهرامات؟ طيب والله لحظة بس، انت مدياني اسئلة اكبر من سني. انت غبي يا ابني. ابتديت اشك في الحكاية دي فعلا. طيب هسهلها لك، انت عايش فين؟ في بيتنا. ما هو اكيد في بيتكم، بس قصدي في دولة ايه؟ في دولة الهرم والنيل والصحبة والمواويل. ايوه، اني واحدة بقى؟ ايوه عرفتها، مصر. لا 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 لا. ماشي، بس ايه دخلها بالاهرامات؟ يا بابا حد يشيل ده من هنا. يا بنتي اهدي بس، انا بهزر والله. قول والله. عيب عليكي، طبعا الاهرامات في مصر. ده انا جدي كان الملك الاول، ما تعرفوش ولا ايه؟ لا والله ما جاتش مناسبة. ازاي؟ ده مشهور جدا. طيب اقولك ايه، عارفة الفنان خالد عتريس؟ لا والله معرفوش. ولا انا حد بالاسم ده اصلا. انت خفيف قوي على فكرة. لا ده انا علشان بعمل دايت بس الايام دي. طيب ايه، موافقة ولا ايه؟ بص، انا مع تحليل لشخصيتك. تحليلك كفانا الشر، انت تعبانة ولا حاجة؟ عندي مرض اسمه الغباء. ربنا يشفيك يا رب، ده مرض صعب قوي. مع تحليل لشخصيتك عرفت انك انسان طيب وكويس. والله طلعت انسان اهو، انسان جنتلمان. واحدة بتقول لجوزها تخيل كل يوم بحلم بيوم فرحنا. قال لها هي لسه الكوابيس دي بتجيلك؟ واحد بيقول لخطيبته لما زمرلك انزلي، قالت له انت اشتريت سيارة؟ قال لها لا انا اشتريت زمارة. مرة واحد اشترى لمبة مسمار دقها في الحيطة. واحد بلدياتنا اشترى راديو حط فيه حجرين، المذيع اتسطل. 10 بلدياتنا بيتعلموا ربط الكرافتة، 9 ماتوا وواحد في حالة حرجة. فار محشش بيقول كل القطط تحت جزمتي، بص وراه لقى قطة سودا، قال الا ابو سمرة حبيبي. واحد مسطول كل ما يجوا يشنقوه الحبل يتقطع، فبص للسجان قوي وهو متغاظ، قال له احنا جايين نتشنق ولا جايين نلعب؟ واحد محشش اتصل على مصر للطيران وبيسأله الرحلة من القاهرة للندن هتاخد قد ايه؟ راح الراجل قايل له ثانية واحدة، قال له شكرا. واحد محشش فتح التلاجة فبص لقى الجيلي بيترعش، قال له ما تخافش انا هاخد عصير. وانا مش بيا لقيت واحد بيجري، قلت له اوصلك؟ لا والله بيشرب زيت عربيات. واحد محشش مسكوه، فالمهم راح المحكمة، فالقاضي بيقول له انت تاني مرة تيجي هنا، انت مش مكسوف من نفسك؟ راح المحشش قايل للقاضي مش احسن منك انت اللي كل يوم بتيجي هنا؟ واحد ميكانيكي ابوه مات، فالمهم هما ماشيين في الجنازة، واحد بيقول له هو ابوك ماله تقيل قوي كده ليه؟ قال له يمكن مات معشق. واحد مصري بيسأل واحد امريكي بتدخن؟ قال له نو. بتشرب؟ قال له نو. طيب مخدرات؟ قال له نو. قال له يخرب بيت امك، امال الكافر على الفاضي. واحد محشش اشترى دش من ورا اهله، فالمهم راح قال لهم انا اشتريت كلب حراسات وحطيته على السطح فمحدش يطلع فوق خالص عشان ما يعضوش. فالمهم اخو المحشش التاني الكبير حب يستكشف، المهم طلع فوق السطح، فنزل بقى من على السطح خايف وبيجري وبتاع، فامه وابوه بيقولوا له ايه شفت الكلب؟ قال لهم لا شفت الطبق اللي بياكل فيه. محشش بيسأل محشش ليه العصفورة لما بتيجي تطير بتمسك رجلها؟ واحد سكران مروح اخر الليل، فجه يفتح الباب بالمفتاح ملقاش خرم الباب، فابوه من الشباك بيقول له احدف لك المفتاح؟ قال له لا انا معايا المفتاح، احدف لي خرم الباب. سأله محشش ازاي تتمنى مراتك؟
قال لهم زي القمر. قالوا له يعني تبقى حلوة وهادية وجميلة؟ قال لهم لا، تنولد كل دي. قال يخرب بيت التطور، ده احنا عندنا كل 9 شهور. واحدة راح لها واحد يخطبها، فالمهم راحت لصاحبتها فبتقول لها ها ايه رأيك، متقدم لعريس سكران. قال لها وافقي بسرعة قبل ما يفوق. قاعدة عمالة تعيط، فبيقول لها مالك؟ قالت له جارتنا شافتك امبارح وانت ماشي مع واحدة طويلة قوي وبيضة وحلوة جنب السور بتاع المدرسة. قال لها لا، دي جارتنا دي بنت كلب كدابة، ده كان عند سور المستشفى. 3 محششين اشتروا تلاجة، فرايحين العمارة عندهم 10 ادوار علشان يطلعوها الدور العاشر. فالمهم فضلوا طالعين لحد الدور التاسع فتعبوا، فقالوا يريحوا. فواحد منهم قال لهم انا هطلع اشوف الدور وهنزل تاني. المهم طلع ونزل، قال لهم انا عندي خبرين، خبر حلو وخبر وحش. قالوا له قول الخبر الحلو. قال لهم فاضل دور. قالوا له ايه الخبر الوحش؟ قال لهم ان دي مش عمارتنا اصلا. 4 محششين راكبين عربية، فالمهم وقفوا ونزلوا يجيبوا حاجة. فلما رجعوا ركبوا تاني في العربية، فكل واحد ركب في مكان غير اللي كان راكب فيه. فالسواق ركب في الكنبة اللي ورا، فقال لهم يا جماعة اللي خد الدريكسيون يرجعوا. 2 محششين في المدرسة جالهم استدعاء ولي أمر، كل واحد معاه الجواب بتاع الاستدعاء مكتوب عليه إلى ولي أمر الطالب فلان الفلاني المحترم. فراح المحشش الأولاني قال لصاحبه التاني تصدق إن أنا أول مرة أعرف إن أنا من عيلة المحترم؟ راح التاني قال له والله وأنا كمان، والاتنين قاموا حضنوا بعض وقعدوا يعيطوا. حرامي سرق فرخة وراح ياكلها على البحر، فالبوليس مسكه فبيقول له انت سرقت الفرخة. الحرامي راح انكر. راح البوليس قال له طب والريش اللي جنبك؟ قال له يا باشا هي نزلت البحر شوية وقالت لي خلي بالك من هدومي. واحد بيقول لصاحبه من كتر الافراح الايام دي بقيت احس ان في تخفيضات. واحد كريم قوي اشتغل طيار، فصلوه من تاني يوم. ليه؟ علشان حالف ينزل كل واحد عند بيته. محشش مريض بالمستشفى، ركبوا له محاليل، قعد يفتح عينه ويغمضها. سألوه ليه؟ قال لهم جاري الشحن. واحد سهران في الشارع، مراته اتصلت بيه قالت له تعالى بسرعة عيالك تعبانين لازم توديهم المستشفى. فوهو راجع بالعربية لقى يافطة على الطريق مكتوب فيها لا تسرع أولادك في انتظارك. قال شفت بنت الكلب، ما خلتش حد إلا وقالت له. محشش بيسأل محشش تقدر تمشي على دخان سيجارتي؟ راح التاني ردد عليه وقال له انت مجنون، افرض طفيت السجارة وانا في النص. محشش اشترى حتة حشيش وروح البيت وجربها، لقاها مش قد كده. راح لابس ملابس اخته وراح رايح لبتاع الحشيش وقال له دي مش قد كده. راح بتاع الحشيش قال له صدقني لو اديتك اقوى من كده انت ممكن يجيلك الدور. 2 محششين ماشيين تحت الجسر، فالمهم لقوا بيضة. فالمهم واحد منهم يقول دي بيضة نسر والتاني يقول بيضة صقر، واحد يقول بيضة نسر وواحد يقول بيضة صقر، لحد ما واحد محشش تالت معدي من جنبهم. فبيسألوه هي دي بيضة نسر ولا بيضة صقر؟ قال لهم انتوا لقيتوها فين؟ قالوا له تحت الجسر. قال لهم خلاص تبقى بيضة جسر. محشش وسكران بيتحدوا بعض في الكذب. فالمهم المحشش بيقول وانا راكب الطيارة مرة وقفت ونزلت زقتها. السكران قال له اقسم بالله شفتكم. مدرس في مدرسة كلها اغبياء، الطلبة ما بتفهمش مدوخينه. فالمهم في اخر الحصة طالب رفع ايده وعايز يسأل، فالاستاذ فرح قوي وقال له اتفضل يا حبيبي. راح الطالب بيسأل الاستاذ بيقول له حضرتك بتشتغل ايه؟ محشش بيصلي، اتصل بيه صاحبه، فصاحبه بيقول له انت فين؟ قال له انا في الركعة التانية. شيطان اتجوز شيطانة خلفوا واد سموه ابو المعاصي. بيسألوا فار ايه اكتر حاجة بتحبها وبتموت فيها؟ قال لهم اللي تشيز الكبيرة. مرة احمد السقا عربيته عطلت نزل اداها سقة. مرة واحد سمع اغنية كمان نانا عجبته سمعها كمان نانا.
السواق بيحلق شعره، فالحلاق بيقول له عايز شعرك ازاي؟ قال له اي حتة على جنب. مرة واحد اسمه محمد ملوخية بيدف في التقلية. واحد بيتصل بامه بيقول لها معلش يا ماما انا اسف انا شربت في كوبايه من النيش. قالت له ايه؟ قال لها شربت حشيش. ولو وصلت معانا لحد هنا ما تنساش الاشتراك في القناه واللايك للفيديو. جماعة بلدياتنا ماتوا غرقانين في غواصة. اكتشفوا بعد التحقيق ان واحد سمع الباب بيخبط بره راح يفتح يشوف مين. واحد بتاع مخلل راح يتقدم لواحدة، فابوها بيسأله انت شغال ايه؟ فخاف يقول له ان هو بتاع مخلل لما يرضوش بيه، فراح قايل له تاجر قطع خيار. واحدة بتتصل بأمها وزعلانة وبتعيط، فأمها بتقول لها مالك يا بنتي؟ قالت لها جوزي بيخوني. قالت لها ازاي؟ قالت لها هو كمان بيكذب عليا وبيقول لي ان هو بايت عند صاحبه محمد. قالت لها يا بنتي ما يمكن ما بيكذبش عليكي وبايت عند صاحبه محمد. قالت لها ازاي ومحمد بايت معايا؟ واحدة بتقول لجوزها اذبح خروفين بمناسبة 25 سنة على جوازنا. قال لها وذنب الخروفين ايه من غلطة ارتكبها حمار. واحد حرامي دخل على راجل وست يسرقهم، فالمهم بيسأل الست بيقول لها اسمك ايه؟ قالت له اسمي مديحة. قال لها خلاص مش هقتلك علشان اسمك على اسم امي. فبيسأل الراجل قال له اسمك ايه؟ قال له اسمي فوزي وبيدلعوني بيقولوا لي يا مديحة. بيسألوا واحد بلدياتنا بيقولوا له عامل ايه في الصيام في الحر ده؟ قال لهم اسكتوا ده لولا الوضوء كان الواحد مات من العطش. واحد بيقول لعروسته لازم تعرفي ان كلمتي هنا زي الساعة. راحت بصله قوي كده قال لها لا بتقدم ولا بتأخر. مرة واحد بلدياتنا شاف الساعة 1 راح بسها. 3 أندال قرروا يسرقوا بنك. الأول دخل يجيب الفلوس، والتاني استنى بره علشان يسرق منه الفلوس، والتالت راح بلغ البوليس. واحد بلدياتنا اشترى موبايل، فبيقول لاخوه خد اكتب لي رسالة خطك أحسن من خطي. 3 ديابة هربانين من واحد بلدياتنا، فلقوا حمار بيجري جنبهم، فبيقولوا له انت بتجري ليه؟ احنا بنجري منه. قال لهم وايه يقنعوا ان انا حمار؟ مرة واحد بيقول انا بردان من السقعة، رد عليه واحد قال له انا حمدان من الجيزة. واحد بلدياتنا راح اشتغل سواق تاكسي في الصين، كل ما يشاور له واحد يقول له ايه انا مش لسه منزلك من شوية؟ ولد غبي راح للبقال وقال له يا عم وعندك شوكولاتة ام 4 جنيه؟ قال له اه عندي. قال له طب بكام؟ مرة واحد بلدياتنا وقع من فوق عمارة 10 ادوار، فأول ما وصل للأرض الناس اتلمت وبتسأل فيه ايه؟ قال لهم والله ما اعرفش انا لسه جاي. واحدة وحشة قوي بصت في المراية وقالت حتى المرايات بيغشوها. واحد بلدياتنا راكب اتوبيس وجنبه واحدة ست، فالست دفعت وبتقول له واحد السيدة زينب، راح هو دافع واحد وقال له ابراهيم عبد الموجود. واحد كيميائي خلف ولد سماه سامي اكسيد الكربون. واحد بلدياتنا وقع في خلاطة الاسمنت، طلع منها بيقول يا لهوي على الملاهي. واحد بلدياتنا فتح كوفي شوب في الصين سماه فنجان شاي. واحد راح للشيخ قال له يا عم الشيخ انا عندي جن في البيت. راح الشيخ قال له اخلطه بسفن اب وادعيلي. مرة واحد حرامي غبي قوي دخل على بنك، فالمهم بيقول كله ينبطح، فكله انبطح الا واحد. فالمهم بيقول له انت ما انبطحتش ليه؟ قال له عشان انت حرامي غبي. قال له انت عرفت منين؟ قال له عشان ده بنك الدم. واحد لقى مراته قاعدة مع واحد صاحبه فراح ذبحه، قالت له غبي بغباوتك دي هتخسر كل صحابك. واحد بيقول لمراته اجيب لك ايه هدية عيد جوازنا؟ تاخدي فلوس ولا تاخدي الموبايل بتاعي الجديد؟ فالمهم في بالها كده فبتقول ده بخيل، لو قلت له فلوس هيديني 200 جنيه، لا انا اخد الموبايل بتاعه. قالت له بقول لك ايه اديني الموبايل بتاعك. قال لها طيب اكتبي عندك 0100 10 20.
واحد بلدياتنا لقى 10 جنيه على الارض، شالها وحط 50. دكتور اسنان مصاحب واحدة خلع منها. واحد بيقول لي صاحبه لو طلع لك اسد وانت بتصلي هتكمل صلاتك؟ قال له لو فضلت على وضوئي. واحد قلبه وقف نزل يزقه. جماعة بلدياتنا ماتوا في غواصة، وبعد التحقيق اكتشفوا ان واحد سمع الباب بيخبط راح يشوف مين. بلدياتنا اشترى منبهين، واحد عشان يضرب والتاني عشان يحوش. قط بيجري ورا قطة علشان يبوسها، خبطتها عربية فماتت، قال لها روحي خلي الشرف ينفعك. واحد بلدياتنا راجع من امريكا، فبيحكي لابوه وامه الحاجات الغريبة اللي شافها، فبيقول لهم ده انا شفت واحد واقع من فوق عمارة طويلة قعد 3 ايام ينزل. فامه بتسأله بتقول له يا ابني ده مات؟ راح ابوه ردد عليها بيقول لها يعني هو يقعد 3 ايام من غير اكل وشرب؟ اكيد مات. واحد بلدياتنا راح حفلة تنكرية قطع دراعه. حرامي وندل ماشيين مع بعض، فالحرامي بيقول للندل ما تعلمني الندالة وعلمك السرقة. قال له طيب. راح سارق محفظة واحد وهم ماشيين في الطريق. قال له يا عم محدش حس بحاجة، علمني بقى الندالة. قال له هعلمك الندالة. راح ماسك فيه وقال حرامي حرامي.